هنا صوت المنتدى. صوت المنتدى بث إذاعي يأتيكم يومي الأربعاء والسبت من كل أسبوع، ومن الساعة 8 إلى 9 مساء أيام الأربعاء، ومن 9 إلى 10 مساء أيام السبت بتوقيت إريتريا. صوت المنتدى على الموجة القصيرة 15245 كيلو هرتز أو 19 متر باند، وعلى مدى 24 ساعة على القمر الصناعي النايلسات على 8 درجات غرباً، وعلى تردد 11678 بالاستقطاب الرأسي. صوت المنتدى إعلام مستقل وحوار وطني بناء. صوت المنتدى. مستمعي ومستمعات صوت المنتدى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا صلاح محمد زين يرحب بكم في ساعة مساء اليوم الأربعاء 25 من فبراير، والتي نستهلها بنشرة للأخبار يليها تعليق تحت عنوان: من وحي احتفالات طومة أسمرة بذكرى تحرير مدينة مصوع، ثم إعادة لحلقة من محطات الأستاذ القيسي. بعدها يأتيكم الزميل يوسف بوليسي بموضوع حول الفضيحة المالية لنظام الطاغية إسياس وحساباته السرية في البنوك الخارجية، وللزميل موداي حديثا في نفس الشأن، ثم مختارات من الشعر والكلمة الملحنة. وقتا طيبا ومفيدا أرجوه لكم مع فقرات هذه الساعة. أنا مواطن وحاير، أنتظر منكم جواب. أنا مواطن وحاير، أنتظر منكم جواب. منزلي في كل شارع، في كل ركن وكل باب، واكتفي بصبري وصمتي وثروتي حفن التراب. منزلي في كل شارع، في كل ركن وكل باب، واكتفي بصبري وصمتي ثروتي حفن التراب. ما أخاف الفقر لكن كل خوفي من الضباب، ومن غياب الوعي عنكم كم أخاف من الغياب. أنا ما أخاف الفقر لكن كل خوفي من الضباب، ومن غياب الوعي عنكم كم أخاف من الغياب. سادتي وانتم حكمتم حكمكم حكم الصواب، وثورتي
كانت غنيمة وافرة الحضر الجناب. صوت المنتدى. في خبر ساعة اليوم: حادث سيارة يكشف للمواطنين عن تواجد عسكري للحوثيين في إريتريا. تفاصيل الخبر: أفادت مصادر إذاعة المنتدى بالداخل بأن حادث اصطدام بين سيارات خرجت من معسكر ويعة وهي في طريقها إلى شواطئ قبالة مرفأ طيعو قد أدى إلى تحطم إحداهن وموت وجرح عدد من كانوا على متن السيارة، ونقل الحالات الخطرة من الجرحى إلى مستشفى القوات البحرية الإريترية. وأضاف المصدر نقلا عن شهود عيان بأن من كانوا على متن السيارات هم من الحوثيين تلقوا جرعات تدريبية مكثفة في معسكر ويعة وكانوا في طريقهم إلى اليمن. هذا وعرفت ويعة الواقعة جنوب ميناء مصوع بكونها معسكرا للتدريب بعد أن تم تخصيص مركز ساوة لتدريب الطلاب فقط، إلا أنه وفي العامين الماضيين توقف المعسكر عن استقبال المجندين إلا من بعض السجناء من المقاتلين الذين طالبوا بتحسين أوضاعهم. كما تم إغلاق كل الطرق التي تؤدي إلى المعسكر منذ أشهر، ولاحظ سكان المنطقة دخول وخروج سيارات مغطاة بالخيام. إلى ذلك أفاد مصدرنا بأنه وحتى قبل أسبوعين كان ما يجري في هذا المعسكر يحاط بالسرية والكتمان إلى أن وقع هذا الحادث وتم التعرف على هوية الجرحى من قبل العاملين والمراجعين في المستشفى. وعلى الرغم من ذلك ادعى قائد المعسكر والمستشفى بأن هؤلاء من قبيلة الرشايدة كانوا ينقبون الذهب وأن سيارتهم قد انقلبت بهم. هذا ونقل جرح الحوثي من المستشفى إلى مكان غير معلوم حتى للأطباء خشية اكتشاف أمرهم وتوثيق وجودهم في الأراضي الإريترية التي تنفيه سلطات النظام للوفود الإقليمية التي تسأل وتتقصى حقيقة هذا الوجود الذي ظلت تتناوله وسائل الإعلام الإقليمية والعالمية خلال السنوات الماضية. انتهى الخبر. وثورتي كانت غنيمة وافرة الحضر الجناب، ما يهم ولا أبالي الدنيا دايسة بما داسي أنا، ما يهم ولا أبالي الدنيا دايسة بما داسي، لكن خلوني بلادي، لكن خلوني بلادي، لكن خلوني بلادي، وكل ما قلتم مع راسي. يا هنايل كان مثلي ما يهم أنتم أصحاب الفخامة والزعامة، وأدري لن نكون في يوم منكم، يشهد الله والزمن. أنا حلمي بس كلمة، إن يضل عندي وطن، لا حروب ولا خراب، لا مصايب لا محن، خذوا المناصب والمكاسب لكن خلوني الوطن. من وحي احتفالات طغمة أسمرة بذكرى تحرير مدينة مصوع. الضجيج الصاخب والتغطية الإعلامية المبالغ فيها والتي سبقت ورافقت وأعقبت احتفال طغمة أسمرة بالذكرى 25 لمعركة تحرير ميناء مصوع
كان ملمحا لافتا درجة السلطة الغاشمة على انتهاجه في السنوات الأخيرة لتغطية الإخفاقات الحقيقية بغشاء دعائي يصور للبعيد بأن الأمور تسير على وجه أكمل. نقول للبعيد لأن أوضاع جمهور المواطنين في الداخل ليست في سلم أولويات المجموعة الحاكمة، ولأن معارضيهم في الداخل أكثر ممن هم في الخارج، وذلك لانكشاف مخططاتهم وظهور نواياهم للقاصي والداني. الاحتفال بعملية فنقل البطولية أمر مقبول وواجب، فهو عرفان لصناع ذلك الانتصار وتثمين للدور الحاسم الذي أنجزته تلك العملية الفذة في مسيرة التحرير، وهو إحياء لذكرى شهدائها الأبرار وتذكير بما لحق بالأبرياء العزل من ضيم وعدوان في تلك الأيام. مع تأكيدنا لكل ذلك إلا أننا لا نقر الشكل من الاحتفال البذخي المسرف. تقديرات الأرقام النقدية المنصرفة في احتفال النظام بذكرى تحرير موسوعة لهذا العام وصلت إلى 300 مليون نقفة استهلكت في مظاهر الاحتفال من إضاءة وتزيين للشوارع وشراء اللافتات المضيئة والدهانات غالية الثمن، وفي نثريات للجان المختلفة، وفي استضافة الوفود من كل الأقاليم وممثلي الوزارات وجمعيات المقاتلين السابقين في كل الوحدات، بالإضافة إلى أطقم الحراسة والتأمين الظاهرة والمستترة ووحدات تطويق المنطقة برا وبحرا والطائرات المقاتلة التي وضعت في أهبة الاستعداد للتحرك إن لزم الأمر. كل ذلك ليس لحماية الوطن من أي عدوان محتمل، إنما لحماية وتأمين سلامة من نصب نفسه فوق الوطن. ففي الوقت الذي كانت القناة التلفزيونية الرسمية تعرض ببجاحة أفلام وثائقية عن مآسي شعب مصوع وتعرضه للقصف المركز بعيد استيلاء الجيش الشعبي على المدينة في فبراير من العام 1990 بهدف التذكير بجرائم العدو الإثيوبي، كان سكان مصوع يقبعون أمام الشاشات يراقبون ما يبث كأنه لا يعنيهم. فمن ناحية لم يتبقى في المدينة إلا الموظفون الرسميون وبعض المستفيدين من هذا النظام الجائر، والغالبية العظمى من السكان هاجروا أو هجروا إلى منافذ بعيدة أو قريبة، أو شدوا الرحال إلى مدن أخرى لم تزل تنبض بالقليل من مقومات الحياة. تهدر كل هذه الأموال في احتفال يستمر لأيام ثلاثة، بينما عانى سكان المدينة المحتفى بها الجور والظلم لربع قرن خلا. ولم تزل المدينة تعاني من الخواء، فبدلا من أن توظف هذه الإمكانات في بناء مشفى أو مدرسة أو مرفق خدمي أو حتى نصب تذكاري لشهداء مذابح قبصت اليائسة، ها هي تهدر في سفاسف الأمور. نثريات لفرق فنية أتت لترقص على أشلاء المدينة التي هدمها المهندس المخبول إسياس أفورقي بحجة أنه سيعيد بناءها بمقاييس حديثة. وسكان المدينة يتذكرون الشهيد الباسل عبد الكريم شحيم الذي فارق الحياة في السجن بسبب موقفه العلني الرافض لذلك الهدم الذي طال منزله وكل منازل برمصوع المقابل لطوالوت. وبدورها نفذت المديرة السابقة للمدينة المدعوة فانا تسفى ماريام جريمة تكسير حي أماتر المكتظ بالسكان، وأشرفت على تهجيرهم إلى السودان عبر الطريق الساحلي بأوامر من رأس النظام الذي لم يفعل أكثر من أنه عرض مجسمات لمشروعات ستقام على تلك الأرض التي هجر أصحابها عنوى. ألم يكن من الأجدى أن يتم تنفيذ جزء من تلك المجسمات التي باعت الوهم للناس بهذا المبلغ المستقطع من قوت الشعب اليومي ومن لحمهم الحي؟ في الوقت الذي يرقص فيه الرئيس وسدنته في منتجع قرقسوم وسط أنهار المشروبات التي حملت إلى الموقع بشاحنات مبردة أحضرت خصيصا لهذا الغرض، كانت شبكة مياه مصوع من أسوأ شبكات خدمة المياه في عموم الشرق الأفريقي وليس في إريتريا فحسب. أليس من الأولى أن يعاد تأهيل هذه الشبكة المهترئة بدلا عن حفلات الشرب المجاني التي أمها آلاف الحاضرين؟
ألم يكن من الأفضل أن يحتفى باليوبيل الفضي لتحرير مصوع بإعادة بناء ما تهدم من مبانيها الأثرية؟ أليس الأنفع والأجدى أن تجرى عمليات ترميم إسعافية للبنايات الآيلة للسقوط، وهي المصنفة ضمن التراث الثقافي العالمي كمبان أثرية هامة؟ لكن الواضح أن هنالك ملامح يتمنى الرئيس وطقمته أن تنمحي من الوجود لتزول من ذاكرة الأجيال. حين كانت حاكمة إقليم شمال البحر الأحمر سغاريدا والدقرقيس تتحدث عن إنجازات حكومة الإقليم والحكومة المركزية في مجال الخدمات، وتقول أن خروج جماهير مصوع في المواكب اليومية طوال أيام الاحتفال يعد تعبيرا عن شكرهم وعرفانهم وسعادتهم بتلك الإنجازات، كانت الجموع التي تم حشدها من أصقاع إريتريا المختلفة للقيام بتمثيلية التظاهر تقف في صفوف تنتظر دورها في صرف الأبل، وهو المخصص المالي اليومي للمسافرين في مهمات رسمية. إذن عين الحقيقة أصبحت عمياء، أو هكذا يريدون. عندما كان الرئيس يرسل تحاياه لصناع الانتصار ويؤكد أن أدوارهم لن تنسى، كان جثمان اللواء أحمد كاكاي رحمه الله يبرد في إحدى مستشفيات الخرطوم في انتظار أن توجد سيارة لنقله إلى أرض الوطن، هذا بعد أسبوع واحد فقط من نقله للعلاج وهو في حالة حرجة جدا، جعلت طاقم الطائرة السودانية يعلن عن أنهم غير مسؤولين عن ما يترتب عن نقل الرجل وهو شبه ميت. إذن مورست ضد اللواء الراحل عملية تجاهل وتناسي الوضع الصحي إلى أن انتقل إلى الرفيق الأعلى، ولم يكن إرساله للخرطوم إلا ليقولوا أن الحكومة شملته بالعناية الطبية اللازمة. هكذا تكافئ العصابة الحاكمة صناع الانتصار. ولما كانت كلمات الرئيس وطوابير الخطباء تمجد الإسهام البطولي للقوات البحرية، وكانت الزوارق والقطع البحرية التي يقودها ويعتليها أطقم جديدة تؤدي استعراضاتها أمام المحتفلين، كان أبطال البحرية الحقيقيون يقبعون في شواطئ النسيان ويكابدون صنوف الرهق بسبب الفاقة ونكران الجميل. بعضهم لا يملك مالا يكفي لشراء نظارة تقيه لفحات الشمس التي حلم بشروقها وجاءت بعكس المرجو والمتوقع. أخيرا وليس آخرا، لما كانت خطب الثورة وإرثها وأدبياتها تبشر بوطن للمواطنين ونصر للجماهير، كانت تدين أيضا سياسات الأرض المحروقة وركون المستعمر للسيطرة على الأرض على جثث أصحابها. حينها لم يكن في الخاطر أنه سيقوم نفر من أبناء نفس هذه الثورة باتباع تلك السياسات الإقصائية المعادية للجماهير، المستحوذة على الخيرات، المستهينة بالمقدرات والمقدرات، مبددة للآمال ومنتجة للآلام. لذا ولمجمل أفعال هذه الطغمة المجرمة حق لنا أن نقول: ليس هكذا يتم الحفاظ على الإرث النضالي، ولن تكون هذه المظاهر الدخيلة عنوان أو ملمح لاحتفالاتنا وتذكرنا لقوافل الشهداء. وما كانت وقفة الجماهير مع ثورتها مزيفة أو مصطنعة أو مدفوعة الأجر، ولا يمكن أن يكون تكريم صناع الانتصار بخطب جوفاء فضفاضة مبتذلة. المجد والخلود لشهداء مسيرة التحرر والانعتاق. التحية لمدينة مصوع المكلومة وأهلها المهجرين. التحية والتقدير للشعب الإريتري الواعي بضرورات المرحلة وما يجب أن يفعل. لا حروب لا خراب لا مصايب لا محن، خذوا المناصب والمكاسب لكن خلوا للوطن. خذوا المناصب والمكاسب لكن خلوا للوطن. خذوا المناصب والمكاسب رب خلوا للوطن. يا وطن وانت حبيبي وانت عزي وتاج راسي، انت يا فخر المواطن والمناضل والسياسي. يا وطن وانت حبيبي وانت عزي وتاج راسي،
المناضل والسياسي، أنت أجمل وأنت أغلى وأنت أعظم من الكراسي. محطات مع أحمد القيسي. محطات برنامج يقف على أهم الأحداث التاريخية والآنية. مشاهد إريتريا، إثيوبيا والفراغ السياسي المحتمل والثمن الباهظ. الحديث عن إثيوبيا يحمل الكثير من التعقيدات، لأن الموضوع ليس من السهل تناوله كعلاقة بين دولتين شاءت الأقدار والظروف السياسية أن يعيشا حالة من التوتر والخلاف، بل إن القضية أعمق وأكثر تعقيدا، ويمكن تلخيصها بالنقاط التالية. أولا، إن المأساة الإريترية بدءا من الخمسينات وحتى اللحظة هي كلها صناعة إثيوبية، أو أن الطرف الإثيوبي هو الطرف الفاعل في أي حدث قل شأنه أم كبر. ثانيا، أن مراحل الارتباط مع إثيوبيا مر بأشكال مختلفة: الفيدرالية، الضم النهائي، والسلاح المسلط من قبل حكام إثيوبيا هو طمس وإنهاء الوطنية الإريترية من خلال القمع واعتماد سياسة الأرض المحروقة، وتجفيف الأرض من الشعب كطريقة ناجعة للتخلص من القضية وشعبها. ثالثا، سعى حكام إثيوبيا بربط الحركة الوطنية الإريترية والمطالب الوطنية بجهات خارجية، تارة بالصراع العربي الإسرائيلي، وتارة كحركة انفصالية تمثل بادرة شؤم للقارة الأفريقية التي تعج بحركات انفصالية لا حد لها كنتيجة للتقسيم الاعتباطي الكولونيالي لدولها. ومع تبدل شكل وصورة النظام الإثيوبي تبدلت النبرة والخطاب والتهم، فأصبحت القضية والمطالب حركة رجعية تقضيها الدوائر الاستعمارية والإمبريالية العالمية وبدعم القوى الرجعية في المنطقة. لم يحدث في التاريخ الطويل لهذه العلاقة الملتبسة أن وعت النخبة الإثيوبية أهمية سياقة علاقة سليمة وصحية يراعى فيها الحق الوطني الإريتري من ناحية والمصالح الحيوية لإثيوبيا من ناحية أخرى. وقد يعود السبب لتخلف الطبيعة الاستعمارية لإثيوبيا، فهو من ذلك النمط العالم ثالثي والذي يستمد وعيه وسياساته من مخلفات القرون الوسطى. زد على ذلك وفي ذلك الزمن كانت الحالة الإريترية اقتصاديا واجتماعيا وثقافيا وسياسيا أيضا أكثر تقدما ورقيا من إثيوبيا نفسها. ويعود ذلك للحالة التي أوجدها الاستعمار الإيطالي في البلاد. الاستعمار الإيطالي خلافا لبقية المستعمرين الأوروبيين قام بخلق بنية حديثة في البلاد وصناعة متقدمة في زمانها وشبكة طرقات تربط معظم مدنها وعلاقات اجتماعية جديدة، وحاول طوال تواجده أن يخلق شيئا مطابقا لإيطاليا في ذلك الركن من العالم، وذلك ليس حبا في الشعب الإريتري وأرضه، ولكن كان يرى في هذا الإسراف الاستعماري حلا لمشكلة في جنوب إيطاليا من خلال ترحيل سكان الجنوب إلى هذه المستعمرة وخلق حالة من الاستيطان الدائم لهم وإنهاء تناقض الشمال والجنوب في إيطاليا. هذا الكرم الإيطالي وما خلقه من تفاوت كان الفجوة الأولى بين المستعمر والمستعمر برغم القنا الذي تتمتع به إثيوبيا. وبرغم تبدل الأحوال والظروف لا زال الكثيرون من الإريتريون من الجيل القديم
يصعب عليهم أن يهضموا فكرة أن إثيوبيا قد استعمرت إريتريا، ولكن للزمن دوراته، وها هي إثيوبيا تتربع اليوم كقوة إقليمية في القرن الأفريقي. ثم تأتي في المرتبة الثانية مسألة المنفذ البحري، باعتبار أن إثيوبيا بلد مغلق بينما إريتريا تمتلك شواطئ يفوق حاجتها. وحديث من نوع ليس من المنطق خنق الملايين الإثيوبية بينما إريتريا تسيطر ما يفوق حاجتها. وقد وجدت هذه الحجة مكانا خاصا في وعي الجماهير الشعبية، بحيث ارتسمت في مخيلتها بأن الانفصال يعني لها الاختناق. هذا النوع وخلافه من التهييج الإعلامي والتعبئة المغلوطة جعل كل القوى السياسية وبتنوع توجهاتها تساير وتدعم توجه السلطة في إثيوبيا في معالجتها للمسألة الإريترية. وحين يأتي الحديث عن الإريتريا يلتقي اليمين والوسط واليسار الإثيوبي بضرورة القضاء على المتمردين وعملاء الخارج. القوى السياسية الوحيدة التي أعلنت صراحة ودون مواربة حق الشعب الإريتري في تقرير مصيره هي جبهة تحرير تيغراي، وهذا موقف يحسب لها مهما كانت دوافع هذا القرار ومبرراته. هذا الموقف فرض واقعا جديدا من التحالفات والتنسيق بين الثورة الإريترية بشقيها جبهة التحرير والجبهة الشعبية وجبهة تحرير تيغراي. ولو أن العلاقة بين جبهة تيغراي وجبهة التحرير كانت تمر بأزمات متواصلة، ويعود السبب إلى الموقع الجغرافي المتقارب والاحتكاك اليومي بين قوات الجانبين والطريقة العابرة إلى السودان عبر المنطقة الغربية، حتى إن مسألة ترسيم الحدود أثيرت في تلك المرحلة، وقد كانت مسألة بادمة أول إطلالة لها في ذلك الزمن. بالمقابل ازدهرت العلاقة مع الشعبية، ولكن هذا الازدهار كان يحمل في داخله كم هائل من الشكوك وانعدام الثقة. حتى المشاركة التي قامت جبهة تيغراي في قتال جبهة التحرير الإريترية لم يكن انحيازا لطرف ضد طرف آخر كما فسرها الكثيرون، ولكن كانت المصلحة في تأمين الطريق بين مناطقهم والمنطقة الغربية وصولا إلى السودان، بعد أن عانوا منها من انقطاع متكرر نتيجة الخلافات المستمرة والتي كانت تمثل شريان حياة بالنسبة لهم. أما العلاقة مع الشعبية فلم تكن أحسن حالا من تلك التي حكمت علاقتهم بجبهة التحرير، إلا أن ما يميز هذه العلاقة أنها مليئة بالمكر والخبث من كلا الجانبين، أكثر من علاقة بين تنظيمين سياسيين يفترض أن يجمعهم تصور سياسي ذات بعد استراتيجي، وقد دفع كلا الجانبين الثمن قاليا نتيجة هذه السياسات الغبية. الشيء المشترك بينهما بلا جدال هي المواجهة المشتركة ضد نظام منغستو هايلي مريم، واعتماد كل منهما على الآخر في هذه المواجهة. ولو أن اليد الطولة تبقى للجبهة الشعبية بحكم الخبرة والإمكانيات والعلاقات الواسعة والتجربة الطويلة، وهذه الميزة الخاصة بالشعبية التي يفترض أن تكون القوة التي تساعد على رسم سياسة واضحة ومقبولة ليست لإريتريا فقط بل لكل إثيوبيا، انقلبت إلى لعنة وبشكل متسارع، وانحصرت العلاقة على شاكلة خط بياني مرة صعودا وتارة هبوطا. إن من قرائب الأمور إن القوى الضاربة عسكريا والتي اعتمد عليها في إسقاط نظام منغستو هايلي مريم هي القوى العسكرية للجبهة الشعبية، ولكن الخاسر الأكبر سياسيا كان من نصيب الجبهة الشعبية. لم يكن السيد سياس أفورقي يعلم الدرس الكبير إن الحدود تتحدد حيث تقف الجيوش وترابط المدافع والدبابات، وقد كانت هذه الجيوش والدبابات والمدافع داخل العاصمة الإثيوبية أديس أبابا، وكانت اللحظة التاريخية لفرض الشروط وحصد المكاسب السياسية لكلا الشعبين الإريتري والإثيوبي، وقد كانت اللحظة التاريخية للتعويض للشعب الإريتري لتضحياته العظيمة. ولكن الرجل اكتفى بإشباع غروره وتملكته حالة من النشوة، وكلنا يذكر الحالة التي كان يعيشها في تلك الأيام، حالة الغرور والشعور بالعظمة الفارغة أضاعت على الشعبين الفرصة التاريخية في رسم مستقبل كلا البلدين بعيدا عن الفهم الكلاسيكي والتقليدي الذي كان سائدا.
وقد اكتفى بقبول حق تقرير المصير والنهاية عبر الاستفتاء، باعتبار ذلك هو مطلب الشعب الإريتري، بينما الحليف الآخر كان الأكثر ذكاء. فالقضية الإريترية بالنسبة لهم كانت العقبة الكهداء والتي استنزفت إثيوبيا وأسقطت حكامها واحدا بعد الآخر، فالتخلص منها مرحليا ثم العودة إليها بظروف أخرى مواتية هو الطريق الأسلم مهما كانت التداعيات التي تخلفها مسألة تقرير المصير. وسار الرئيس في اعتقاد راسخ وباعتقاد كاذب بأن نحن من أتينا بهؤلاء في جهل مطبق، إن جبهة تحرير تيغراي وقيادتها لم تعد تلك التي يعرفها سابقا في شيري بربري وحوزين وباقي ريف تيغراي، فهي الآن تتربع في أديس أبا واضع كل إمكانيات إثيوبيا تحت سيطرتها. والنتيجة ما نراه الآن من العودة إلى المربع الأول ومن العداء المستحكم، هو يحشد وهم يحشدون وتستمر المهزلة، وسيكون لنا تفنيد مفصل لهذه المهزلة في المستقبل القريب. أحمد القيسي. إسياس يقول: راتبي الشهري لا يتعدى $500 ورصيدي مليارات لا تحصى بالخارج. يا مفتري. الفضيحة المالية التي شهدها فرع بنك HSBC البريطاني بجنيف، والتي باتت معروفة للعامة بفضيحة سويس لاكس، كشفت عورات النظام بصورة لا لبس فيها أو غموض. فكثيرا ما حاول إسياس ترسيخ فهم خلو نظامه من مظاهر الفساد بشتى أنواعه بين أذهان الناس، والترويج له في وسائط الإعلام المملوكة له وبين أوساط تابعيه، مستقلا سذاجتهم وفي كثير من الأحيان غباءهم. فإسياس وزمرته ما فتئوا يحاولون خداعنا منذ زمن بعيد بفقاعات إشهارية حول نزاهتهم وتجردهم من أي منافع شخصية عدا خدمة الشعب والوطن، باتباع أساليب تمويهية رخيصة لم تنطلي على الشعب الإريتري مطلقا. في إحدى مقابلاته الصحفية العقيمة مع وسائل إعلامه، قال إسياس يوما وهو ينفي تهمة الفساد المالي والإداري عن نظامه وزمرته بنرجسية مطلقة: راتبي الشهري لا يتعدى $500، وأنا معروف ببساطتي التي تظهر في طريقة لبسي المتواضع وأسلوب حياتي. أنا لا أمتلك جوال ولست مهووسا بالإنترنت وتحميلاته، ولأنني مرتاح لحالي هكذا أفرد مساحة معتبرة للنوم والقراءة إلى آخره. أما تابعيه فقد صموا آذاننا بنزاهة هذا الإنسان وبراءته من تهمة الفساد التي بدأ يدركها المواطنون منذ باكورة حكمه، كقولهم أنه لا يمتلك قصرا أو جوغا من الخدم والحشم، وليس له حساب شخصي في البنوك الأجنبية أو شاليهات بجنيفا أو موناكو، ولا يقضي وقتا للراحة والاستجمام في منتجعات شرم الشيخ، كما يتعلم أبناءه مع أبناء العامة، وليس في أفضل المدارس أو الجامعات في لندن أو باريس، وليس مشغولا بتتبع أخبار الموضة ومنتجات العطور والبحث عن متع الحياة وترفها. إنه كما يقولون بسيط في ملبسه ومتواضع مع أقرانه وحنون على شعبه ومهووس بتطوير الوطن.
وشتان ما بين الغش والواقع. فالوطن قد استلب وسرق، والشعب أصبح في حالة هروب دائم سواء نحو الداخل أو الخارج، والفقر ضرب بأطنابه في كل البقاع، والجوع أخذ يمخر في أجساد العباد. أما مظاهر التطور والنمو والتقدم فأصبحت من المستحيلات، ولا يجدها المرء إلا في الأبواق التي لا تمل من تكرار نفس الأخبار منذ الاستقلال. فالصور التي كانت تنشرها وسائل الإعلام عن النفير الجماعي في بداية التحرير مثلا هي نفس الصور التي تنشرها الآن بكل تفاصيلها وأدواتها البدائية، ولا زالت الحجارة تتدحرج من أعلى القمة لتسقط في قاعها وتلتقطها نفس الأيدي المتعبة لتبني سدا أو تحفر مجرى أو تشيد طريق. أما إذا أردنا التطرق إلى الفساد الذي يستشري في مؤسسات النظام فالمرء يحتار من أين يبدأ. هل يبدأه من احتكار النظام لكل الأنشطة الاقتصادية واختصارها في مؤسسة واحدة هي مؤسسة البحر الأحمر التابعة له، وبالتالي ممارسة الإفقار الممنهج للتجار وإضعاف شركات القطاع الخاص، أما التحدث عن فساد جنرالاته التي أصبحت تتغول في جميع مناحي الحياة بما فيها المتاجرة بأعضاء بني الوطن في وضح النهار دون وازع أخلاقي أو رادع قانوني. أم من الأفضل أن نتحدث عن الفساد الإداري المستشري في كل أضلع المؤسسات الحكومية، إنها سلسلة لا نهاية لها. فنهب ثروات البلد تتم بصورة مكشوفة، فعلى الرغم من عائدات المعادن الثمينة قد تجاوزت المليارات، إلا أنه لا الشعب يعرف قيمتها بالتحديد أو مصيرها، بل في زمنها ازداد بؤسا وفقرا. ألم نقل ما خفى هو أعظم؟ فضيحة سويس ليكس الأخيرة كشفت بشكل جلي تلاعب السياس وزمرته الصغيرة بمقدرات البلاد وتحويل قيمتها إلى البنوك الأجنبية. فوديعة الحكومة الإريترية التي تجاوزت $500 مليار حسب التقرير الذي سربته وسائل الإعلام العالمية كان ثاني أكبر وديعة بالبنك خلال تلك الفترة، وهي نفس الفترة التي أعلنت فيها حكومة السياس التغشف لمواجهة ما أسمته بالتحديات العالمية. ولم تكن عوائد النشاط التعديني قد بدأت، فيا ترى كم هي أموال الذهب أو المعادن الأخرى المودعة بأسماء مستعارة في البنوك الآسيوية خاصة الصينية منها؟ لا أحد طبعا يدري، ولكن الأيام القادمات ستكشف عن هول الفاجعة وحجم الفساد الذي يمارسه سياس وزمرته. للحديث عن الفساد المالي والإداري في إريتريا السياس أفورقي طبعا تشعبات وتفرعات قلما تجد لها مثيلا في بقية أنحاء العالم، وهذا ما أكدته تقارير منظمة الشفافية الدولية التي أكدت تزيل إريتريا لقاع الترتيب العالمي في مؤشراتها السنوية التي تستند إلى معلومات تقوم بتجميعها 13 مؤسسة دولية منها البنك الدولي والمصارف الآسيوية والأفريقية للتنمية والمنتدى الاقتصادي العالمي، الأمر الذي يشير إلى استمرار ضعف المساءلة والمحاسبة للفاسدين في الدولة وإلى ضعف الحكم الرشيد في المؤسسات العامة فيها. ويكفي انعدام المؤسسات وافتقار البلد لهيئات رقابة رسمية، بالإضافة إلى غياب المساءلة والمحاسبة وضعف دور الإعلام
وغياب منظمات المجتمع المدني في الرقابة على الحكومة ومساءلتها، وعدم ملاحقة الفاسدين ومحاسبتهم إلا إذا أريد لهم أن يكون كبش فداء كما كان الحال مع رئيس مؤسسة البحر الأحمر دستو دسفاتسين، نقول يكفي ذلك أن تدرج إريتريا ضمن أسوأ الدول الفاسدة. وفي هذا الصدد كتب الكاتب الإريتري علي عبد العليم قبل 5 سنوات ونيف مقالة تتحدث عن فساد النظام في معرض رده على افتراءات وادعاءات وزيرة العدل فوزية هاشم في مقابلة لها مع صحيفة قطرية حينذاك، نقتبس منها بتصرف ما يلي: ينجلي فساد الحكومة الإريترية في الحصول على عمولات من المستثمرين والراغبين في حيازة أراضٍ في مواقع تجارية، تسلم العمولة بالداخل أو تودع في حساب مصرفي بالخارج. ويقول العالمون ببواطن الأمور إن حصة الرئيس إسياس من الشركات التي ترسى عليها العطاءات واجبة الدفع مقدما حتى يتسنى للشركة البدء في العمل، وضربوا أمثلة بالشركات الصينية العاملة في إريتريا. نهب ثروات البلد وتحويلها في حسابات مصرفية بأسماء أبناء المسؤولين كما جاء في الخبر الذي أورده موقع سنة آنذاك، وهو تحويل مبلغ كبير باسم ابن الرئيس على بنك بهونغ كونغ. وإثر انتشار الخبر قام النظام بمصادرة الفاكسات التي حول المبلغ عبرها. تورط مسؤولين كبار وجنرالات في أعمال شبكات التخريب البشري للشباب إلى الخارج، واستخدام سياراتهم في ذلك نظير الحصول على عمولات كبيرة. لم يكتفي الجنرالات بالتصرف في ميزانيات وحداتهم العسكرية للمصلحة الشخصية، فعمدوا أيضا إلى استغلال مجندي الخدمة العسكرية الإلزامية بإجبارهم على العمل في مشروعاتهم الخاصة على سبيل السخرة، فيقتنوا هم ويزداد المجند المسكين فقرا ومرضا. استغلال النفوذ الوظيفي للحصول على رشاوي وإتاوات نظير إطلاق سراح المعتقلين تعسفيا. الاشتراك الواسع في عمليات تهريب السلع من وإلى دول الجوار وتبديد مصادر كبيرة كان يمكن أن تدعم خزينة الدولة من عائدات الرسوم والضرائب والجمارك. استباحة المال العام بالاختلاسات وأنواع التعدي المختلفة، ومساعدة بعض ضعاف النفوس من التجار على التهرب الضريبي مقابل عمولة شخصية تطيح بعائدات كبيرة لصالح موارد الدولة. امتد الفساد إلى القنصليات والسفارات بالخارج، فلا خدمة تستكمل من غير دفع رشاوي من المرتب. لا نتحدث هنا عن نسبة 2%، بل عن ما يدفع بغير وجه حق وعمولات لحصول على تجديد الجوازات أو التأشيرات أو التوكيلات لمتابعة تسجيل الأملاك بالداخل، وغيرها من معاملات يعاني المواطن في سبيل إنجازها من الابتزاز والتهديد والقهر. كما لم تسلم ميزانيات السفارات هي الأخرى من الاختلاسات، فضلا عما تمارسه هذه السفارات من الاتجار بالمواطنات الإريتريات للعمل بدول الخليج وإجبارهن على الممارسات غير الأخلاقية في الوقت الذي تعجز فيه هذه السفارات في الدفاع عن حقوقهن. إن الفساد في السفارات لم يتورع عن استغلال مشاعر الإريتريين بدول الخليج لاستقطاب دعمهم لمظلات خيرية وهمية، حيث يذهب معظم الدعم لجيوب أفراد الشبكة في السفارة والقليل للحكومة. والأنكى أن الفساد بتلك السفارات شمل الاتجار بواحدة من رموز السيادة الوطنية كبيع الجوازات الإريترية للبدون في الكويت ودول أخرى. أما الفساد الأعظم في اعتقادي والذي أقعد الوطن عن التقدم هو تبديد ثرواته في حروب لا طائل من ورائها مع الدول الجوار. وبعد كل ذلك تتحدث زمرة السياس عن نزاهة نظامها وخلو البلاد من الفساد. هل يعقل هذا؟ تفقرون الشعب وتشردون أبنائه وتستولون على ثرواته وتكدسون أموالكم في البنوك الخارجية، وتتحدثون عن التنمية والرفاهية التي تسود البلاد. يا مفترين، أن يوم الحساب آتي فأنى لكم منه هاربون، ولك المجد يا شعبي يا قاهر الظلام. صوت المنتدى.
سنمع سيام حايسان وحايسات متنسيت كرن منتدى شعب إريتريا بلهبة دخد مع الدول تطور لالو معلم الشغل بالسوي يكون أيوة بعد ما يولادوا لرويت إريتريا كم صلام عنتم من أباي أقل عقبة وأقل عمرة من زمن ريم تلت بقسا وفنتو هي وقصة ورد ومن صباب حريته لقبدي يكون أقل العمار للعنقفة وللأذكار ما يتحقق لوليت عندي قبي إلا خدمت سلطتهم من دت نفع ومنفعتهم كنتوا علا ودو ميرحت يقدف يوم قال منا من خزنا الشعب لصار قوو وبأسماء يوم من مستيرة بنك HSBC ناي سويسرا لقروت كشفت التمن واشنطن لقى تحقيق بأفراد الاتحاد الصحفيين كما الحبرو نظام إريتريا اتفنق نوفمبر كلا 1000 وسس أسك ورح مارس كلا 1007 من سر $1 بليون لتتوقل علب سلادي حسابات بنوكم كم كرو التوضو تحقيق حبرهم أكدا فنتو هي بسمية حقوس كشا من إلا سلادي 6.5 مليون كريت هلين وبعدام عددهم من 20 لتوقل وقولام سب سلطة حكومة إريتريا وجرنالات مع عمايل اللي بنك كابانكم هلو أقلت بتصح قادر هلا اللي بنكي ومستيرو أمور بقبقتو من نتفناتها دول سالسة عالم ديكتاتورين ميرحات وقولام سب سلطة إلن دول من عدوم لزمتو سلادي اللي بنكي كرو من نبز حامكم مسألة قلنا نسوهم لنقدر حودام رئيس مصر لعلى حسن مبارك رئيس تونس لعلى زين العابدين بن علي ورئيس سوريا بشار الأسد قلنا نسان قدر حكومة إريتريا الرحى من فسادكم نظيفة لتغرب لكن هتا تلبع فساد لتوحلت حكومة كمتا كل من قروب وريم لتابع الأمر إلا لفقرت فديحتهم حود من بزحت ديكون من كلا 1007 أسك أزي للزمة مال شعب إريتريا عدد ألبو كله من ذهب شركة ديش اللي تركب سلادي اتأجباب حودام تيلمتو التلهلا انديكو أورو توكل مسؤولية لشك مسؤول ماهيتو تورح كمتا أو الجيش لخدم مسؤول أبرتبت ميجر جرنال ماهيتو كم بتصيح التوقع مسؤولية الحكومة لخدم والتوقع مسؤولية الجيش لخدم أفراد ماهيدوم تورح من 5,000 نقفة أسك 8,000 نقفة نصو $1 دول نحسب بهي كل $100 يتقبي كإلا سلادي بملايين اتبنك سويسرا من آية مزات أجنيبل ونفكر من حقناتو نايو بليس هي من أنتم بلهبتكم من دخدمكم أقل خدمة إريتريا للدفوع درايب ومنا بسمية خدمة وطن اندبيلو خدمة وطن تقبرنا تلاقي روا واتو ولادكم ووالدتكم اندحدكم اتمزارع جرانالات قدوم لهليكم خدمة مالو اتأجباب حودامتو التلهلا أقلكم كم أكبر لتعاملوا مثلكم لهلو أمبركع في ماهيت ونبرة سنية الشقو سنية رعايتنا خدمة عافية لي تركبوا التشغل الشقو مستقبلكم وعمركم اتمخصبون بدهلا أنتم السقطفاعات تتوزعوا عدس وزيت ومماقر تتبزحتكم هتوم من مال شعب لحيسة تتبلعوا أجنيتهم أسكالوجات لتلاقوا هلو من شعب حود وبزح مال اتنسوا بنوكم مال أم هلو وأقلوم إيفالكم للبلهية سجنهم ملوبو بس حامد خارج لهلو ولاد إريتريا منما هيتهم كلا من مئة الحكومة لدفوعوا حسابات أفرادكم جيس كل دليو اللي ليت عندي قبي قال مسؤولين عند قرقروا إنسانيتهم لتأمست حوهم جلاب مخصب سلادي اتولاد خارج وفنتو هي اتسينا إلى زبو الهلو حودام يكون اللي لا تحزن ودديت هي عادي قابي مسلوم هلا سبت اللي يوم اللوم حودامت انتم لكن ودديتهم إريتريا وشعب قبي بدل أسير رب الهلو مسؤولين حكومة إريتريا حبرندت عند دقنا لهم كفيكم أجنيبل بنا حيلتهم اتمطفنات عينا سبت الليل وحدة ودينا أقل لهم تقلمت بحبر اند سدينا حقنا وحق شعبنا أجنبلس ولا كل إريتريا تمنى يعد أجنبني نتعندق فجر اللوم تقلمت دولنا ودق بشعب لتحريت حكومة اند ودينا كل جريمة اترأى شعبنا لودا اتعدالت محكمة أقل تحاكمتو كم سلومة
كل مال إريتريا عند زمتا اتحسابه لكرفرد حسابات عند الجمدا إجراءات قانونية عند قاءت مال إريتريا الشعبو اتخذنت وطن أقل قبلتو جر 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 بولو جر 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 بولو بشوك الحمل جربولو كين بولو ودا بشوك الحمل جربولو كين بولو جر جر جربولو جر جر جربولو ودا بشوك الحمل جربولو كين بولو ودا بشوك الحمل جربولو كين بولو شبابنا تبقسوا كأرونا بوداي شبابنا تبقسوا كأرونا بوداي هقيا حمقتي يهو وتقبلوا سكاي سلاح زور وقلم تاريخ كتب بأدماي حتى نيده هقيانا قيدني دو السناي قيدني دو السناي حتى نيده هقيانا قيدني دو السناي قيدني دو السناي جربولو جربولو ودا بشوك الحمل جربولو كين بولو ودا بشوك الحمل جربولو كين بولو جربولو جربولو بشوك الحمل جربولو كين بولو ودا بشوك الحمل جربولو كين بولو لبا قاعديب والدولة ساقم لسنة ولا آكي لبا قاعديب والدولة ساقم لسنة ولا آكي وانت اقل اتاكاي لا تمكره تتهاقي قبيو حد سركه لا ما حزق النيدي ايت الطعم هقاقيد حدك فتنيتي دي حدك فتنيتي دي ايت الطعم هقاقيد حدك فتنيتي دي حدك فتنيتي دي جربولو جربولو ودا بشوك الحمل جربولو كين بولو ودا بشوك الحمل جربولو كين بولو جربولو جربولو بشوك الحمل جربولو كين بولو ودا بشوك الحمل جربولو كين بولو اللي فاشل سياسي زعق بأطوارو اللي فاشل سياسي زعق بأطوارو هوت ملو حزتو هيب منو مقارو شعب قرار كل يوم حزت صبح ودرارو
جربوا له كم كلب نادت لك بدفاترو نادت لك بدفاترو جربوا له كم كلب نادت لك بدفاترو نادت لك بدفاترو صمت البراكين قبل انفجار الحمم. هدوء ولكنه عاصفة، هدوء وفي صمته الكاظم من غيظه قنبلة ناسفة، هدوء يهندس في السر ذرات وثبته ومجرات ثورته واكتساح جحافله الجارفة، هدوء يدمدم غضبته ويكور قبضته ويدوزن أوتار حناجره الهاتفة، هدوء يسطر أشعار مسيرته العارفة ويرتب للنصر عبر صفوف كتائبه الزاحفة، هدوء يكدس الرعد والبرق ضمادة فوق شرايينه النازفة، هدوء ليملأ عينيه من خناجر جلاده الراعفة، هدوء يحفز خيل الوثوب بمهماز هبته الهادفة، هدوء صموت ليكبت ثرثرة المرجفين ويفضح عري المرائين على وهج نيرانها الكاشفة، هدوء يخاتل عذر التأني وغدر جلاوذة الأمن إفك الدجاجلة الملتحين ذوي السحنة الزائفة، هدوء وتحسبه هدأة الموت لكنها الآزفة ستتبعها الرادفة، فلا هجعت تلكم الأنفس الخائرات ولا وهنت جذوة الرفض فينا ولا نامت الأعين الخائفة. يا سهد الدفاتر في ليلة الصمت والشعراء الخليون ناموا، يا صراخ القوافي الحبيسة ما بين أقلامهم واصطخاب محابرهم حيث قاموا، يرتعش التمرد في الدم يغلي فلا يستقر إلى أن يقر السلام، إلى أن يقام القصاص على ساحة العدل بالقسط، لا يتفلت جان ولا يعتري المنصفين انهزام، هدوء يبدد وحشته ويحدد وجهته ويزلزل عرش البغاة، يدك صياصيهم حيث حلوا وحيث أقاموا، هدوء تبركن يغلي يؤكد أن الطواغيت وهم وأن دم الأبرياء حرام. صوت المنتدى.
إلى هنا وصلنا وإياكم إلى ختام ساعة اليوم. شكرا لحسن استماعكم، وإلى لقاء جديد بمشيئة الله. ابقوا على خير وعافية.